السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم وصفه الكحبه، يعني السعال اللي كتكون فيه الكحه بزاف. غنحتاجو ان شاء الله يعني وصفه رائعه جدا، وغتجربوها ان شاء الله وغتفيدكم، حيت هذا الموسم هذا يعني كاين البرد بزاف وكاين هذا الريح، يعني كاع الناس مرات تقريبا هذا الوقت. كنحتاجو على بركه الله كنحتاجو حامضه وحده، كنحتاجو 2 معالق كبار ديال العسل، وكنحتاجو يكونوا كبار يعني 2 معالق كبار، وكنحتاجو 2 معالق كبار ديال الزيت العود يعني زيت الزيتون. كنخلطوهم، كنعصرو الحامض، ملي كنعصروه يعني الحامض وكنخلطوهم وكنديروهم على عافيه مهيله، يعني لمده دقيقه تقريبا، يعني كنسخنوا الخليط مزيان، يعني كنسخنوه فقط وكنحيدوه يبرد. هو ملي سخناه يعني التسخين فقط كيولي الخليط ديالنا هكا، يعني كنحصلوا على السيروم ديال الكحبه طبيعي 100%، يعني الليمون الحامض يعني الحامض والزيت زيت الزيتون والعسل الحر، يعني مكونات كلها مفيده جدا للبرد. ودابا كنخليوه يبرد وكنخويوه في شي قرعه، بشرط تكون القرعه ديال الزاج. هكا كيبرد كنخويوه في قرعه تكون ديال الزجاج، وتشربوه بالصحه والراحه ان شاء الله، بالشفاء العاجل لكل مريض. ها هو معلقه قبل النوم، ومعلقه يعني في اي وقت كتحسوا بسميتو، راه ما يعني ما فيه حتى شي ضرر. كنتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها ان شاء الله وتفيدكم، وديروا جيم لا فيديو ان شاء الله، تشتركوا معايا في القناه. والسلام عليكم، الوصفه المقبله ان شاء الله.